طول. كي نقولوا onduleur شنو يخدم؟ هي جاية من serveur، ينجم يكون عارف ال serveur. باهي، الثانية توا tambourqueur. جاي من همبرجر. شو يعمل؟ يخدم الهمبرجر. يطيب. يطيب الهمبرجر. باهي، اخر واحدة توا اللي هي mi-mineur. mi-mineur جاي من mineur، معناها واحد mineur. قاصر. قاصر. شو يخدم؟ لا، ينجم يكون هو لاهي بالقصر. كي نقولوا كوافور نقولوا حاجة جاية هكا كيما فهمت. باهي، onduleur شنو هي خدمته؟ جاي من كلمة des ondes، les ondes اللي هما ذبذبات. donc وين يخدم زعما؟ في الاذاعة، في حاجة، في البث؟ onduleur حاجة نتصور هكا تبع حاجة تبع réseau. و tambourqueur؟ tambourqueur je crois عشان نجم واحد يمشي يطيح مثلا. Tombe معناها طاح. طاحي. باهي، واخر واحدة اللي هو le mi-mineur، المهنة شنو هي؟ جاي من ministre زعما، les mineurs ministre حاجة كيما هكا تبع حاجة تبع الوزارة، حاجة كيما. شنو ينجم تكون ال tâche نتاعو بالضبط في الوزارة؟ نجم يكون كاتب وزير ولا حاجة هكا. Mi majeur، ما تعرفوش mi majeur؟ شنو هو؟ Mi majeur. Mi majeur، mi mineur، mi majeur. والله يا صاحبي ما عنديش. Normalement مادام تعرف ال mi mineur راك تعرف ال mi majeur، الحكي الكل راهي سويبعات هكا. كي نقولوا نحن onduleur شنو هي الخدمة بالعربي؟ هذا يلوج على خدم. خدمته يلوج على الخدم. Tambourqueur يلوج. Des instruments تاع musical. اخر واحد توا اللي هو mi mineur. Mi mineur كيف كيف des instruments musical. لا حول ولا قوة الا بالله. انا علاني في العلم. كي نقولوا نحن tambourqueur شنو هي الخدمة بالعربي؟ Finance، تبع finance. تبع؟ Finance. في الفلوس معناها. اي. باهي، قال لي onduleur، شنو هي onduleur الخدمة بالعربي؟ Électricité مش تبع. أفلاطون.